رحبوا معي بشاعر ملهم الشاعر فارس سلطان الهزيمي. يا طول الرحمن، مساكم الله بالخير، اذكروا الله وصلوا على النبي. اشكركم على الحضور الطيب ولا غريب عليكم. بعدين فتح للشعر بالراس مقلاط، وين انت يا قاف شهد بامتيازي، لوك تغرب حبكتك كل محتاج، دربي عزاز ودرب غيري غرازي، لا فرصة كانها قدح شخاط، يا شين حظ اللي ما هو بانتهازي، وانا بهالليله كسبت اغلى الانواع، حضوركم لاجل يزيد اعتزازي. جمهوري الغالي بكم زيح الاحباط، من دونكم مش حاجتي في جهاز، باقي الا احط الحروف ينقاط، وامشي فخر كالمنتصب بالمغطي، يفتخر في موطن العز واشتاق لو تلك بغير دفتر جوازي، يفتخر في موطن العز واشتاق لو ما امتلك بغير دفتر جوازي. يا موطني باقي لنا 5 اشواط ونحقق الرؤية ونختم توازي، بقيادة اللي حط له بصمة وحاط على البلد سور التحرك الغازي. طويق لو طويق به بعض الأغلاط، ضلع يهاز وسيدي ما يهازي، له صفعة يصحابها كل متعاط، ويحيد عن درب الرداء والمخازي، وحنا على امره كلنا صف ضباط في درب يستحق النوازي. سلامتكم. انساني صح لساني.